خطبة واتي كويس يقول إن شاء الله. الله أكبر. يا قدس يا برس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، قبلي الإسلام ويا مراسة درة باتي رمضان قولمني رمضان gammachuudhaan simanne hawwiidhaan simanne duniyaan guutuun hawwiin simatte jaalalaan simatte guyyaa muraasa dura torbee dura ija booyatiin ramadaana san geggeeyse. ramadaanni geggeeysine sun
نمني باتي رمضان خيسا فكسدي قودا مجال أجلو دقيفت ورّتوكوها إسما إبادة قل إسما قرآن قرأ إسما صلاة إسما خيري دلقو رمضان إذا مال تيسون نور على نور كريم إفما إفران دبلته درانو حجتا جرا خير ما خير ران دبلته خير سا اتفوفه رمضان إذا أكتبت الرابه خوني يو ربي كينيا فده وربي كاوي يعني إسما نغان إبادة قلو اتسينه إسما إبادة قلو رمضان الرابه أما اللي تمجرا توقو خانا يعني خلماني ورّا رمضان درا دوغورا قب رمضان درا غلومتين سقب إبادة سارة قب دلي أدد اللي قب وقا رمضان نسي رمضان سببا قلته توبا كله قم ربي ساد لغا جل موري باتي رمضان سنكيسا قم ربي ساد توبا دليه توبا ربي دلي سنسا أرارمي أكتمان اتفوفه خذ الليل إن شاء الله ورمي الكاوي الراية شرّا رمضان فيدته توبة شرّا رمضان فيدته قم ربي سادي سنبودا خير رتي دوامته خذ الليل إن شاء الله قود ربي سا قود خجير خسدبا نما رمضان فيده رمضان بهون كتيني لبيتنا كجلو دقيقة هقوم دراتو رمضان ما فيده هقا رمضان بيسني خطين هوني نما صدا كيسا حكمي نما قولون دندينيو أمو نمنيس نما صدا كيسو إسا خانا إسا بودا شرّا رمضان اللي مفيدا اللي رمضان بودا اللي مفيدا اللي يجا واني نتكجلو بيخو قبنو رمضان أركان إسلام الراتو أركان إسلام شنن الرا صومني رمضان الراتو هقام صومني بهج النخان صومنا الرب قبرو متخبئ صومنا فرديتو به ملي أجلو بكا خنا في الرهوبان صومنا فردي أركان إسلام سنتو به ملي صومنا الرب قبرو نبان نجر تكزيون صومنا ربي قبرو دندين إسنين أسدي مخانا صومنو دندين خامسة صومنو دندين صومنا سنة جاني أبي هريرة أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث جال اللون كي يواسدين عن آمين وان سدين سننقل بوتي ينجرون إيسوج أبي هريرة سنرى سدين الرى توقو باتتي قيا سدي صومنو نبينا آمين قيا خد سدي قيا خد أفري قيا خد شني جاء شهري لكويس هجرانا باتو مجرتورا وياخد اسدي وياخد اخري وياخد شني ما جنين ايام البيت جنين ايام جينسا ادي تي بريتفاتو جيل سومن ربي غبرون باتتي ويا سدي تربالتي ويا لما امتتي عرفه عاشوراء ويا فرندي ويا صومني ربي غبر صلاة سنة تراويح مسجدة صلاة نسندي في نبلة صلاة سنة صلاة ربي غبر ركعت مجد سنة كن أتوقع أسي صلاة بانسان صومنا على صلاة دندي نبي كني أكسترا صلى الله عليه وسلم سنة صلاة تلف ربي غبر دندي قرآني صومنا خيس النمو فودي دبسات الرسوني قرآن لسن صومنا على سنو مجرى مزي قال من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة جاء النبي صلى الله عليه وسلم نمني قرآن ربي را حرفي تكقرأ ثوابة قرقة جاء لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف حرفي تكقرأته ثواب أرغت هدى أكسيتي جي
قرآن قرؤون رمضان الهندان جيفم صومنون باتي رمضان الهندان جيفم سنة صلاة باتي رمضان الهندان جيفم استقامة والرمضان خيسا او مشنسن الرتي تشون رمضان خنا خيسا صلاة قفام قرآن قفام تراويح قفام صدقة قفام حواسم اللي بران صبري بران اوبس بران ساعة كدلما اوسو بشان اندوني اوسو نياني صبرو بران صبري اولچو بران ارقا قدو بي خنا قفامي يرو ايقاتو بران يرو ايقني هرابني يرو ايقني فرين انتباط واجني يرو صومنا هدنو بريسا في الرائقة أبو ستي بريو ديما دف جيجا بريسا في الرائقة يرو ايقني صومن يرو فروس دقيقة ايني فرين داب انجيني ولين جيجا داب نجرين اتقو يوني يرتا فرين سرت داب جيجا دقيقة ايقا فرين مال برن أسرت ترتيبة يقتو برن ترتيبة يقتو برن صبري برن شهر الصبر جميل باتي أوبساتي جان أوبسا برن ديبور صبروا بيلر صبروا ورا خيتي وجبوا يا ولتدفر صبروا وانو مربي رمضان على أما يو على خنا قبالي نو حلالي رمضان سكيسة قويا حرام للرب برد لقى ربي بيجايباتي بيه أما نم دكوا قبيا نياتون حرامي يو دوغيو يو ورا صابر لكيو خانو من إفني ربي قبر رسومن لأنه أجج ربي سبحانه وتعالى صبري برن وهرا فورغو برن أبلي يوما برن حواسوما برن مسجد الدمني وجه الأبني وجه سلاني وجه فوري تمير الدقودن بشان الدقودن أبو مسافر أجرا فرسي ساجد درسلني فرسي قالان كلان نياتي ناجن مرحبا ولي نيات ناجن والغرغار ناجن وجه جان وجه دوي وجه فري مال براجل لنبيتا حواسهم ما بن والغرغار بن والبرن أبتو بن فطرين الراباني مسكين نجند خيس جرون دي هانياتو جنلي خدن دي أفتا بالله في خدن أمني نياتا خنني في وان قبل الدقود دني صومنا فرينجي واني سني رمضان وجبون قبل قيون وجديمو قبل أبلي يوم باسون تميرا الدقودتو سن أما اللي جراتو قبل حواسم ما بر زيارة غند برنكو فرا زيارو ورسودا زيارو أبليس زيارو أبليتي بدو زيارو هذا أبا زيارو فرا دبسو بران ونسو رمضان على جراتو قبل حواسم ما رمضان الراكران فون هندي رمضان وجنور رابون قبل رمضان على التلين وجه جراتو قبل رمضان الرا بركات نما هبتو بركاتان توني هاسوا كينيا خامتو غوتو توقف ويرو تكاتي لينجي غيا صدوما لينجي فدان اسكينا مسيغلا لينجي غيا صدوما غوتو دنياتي لينجي خنيو جيتي باجتا خمين كنيت خرا غبابادن باتي تكغوتو لينجي فدان قرآن الرد صلاة الرد صدق الرد أبليوم الرد حواسم الرد والغرغار الرد لينجي فداني من خلافين يدو لينجي وقا فداني لينجي وما في لينجي أمو تهجتو في لينجي لينجي وفي لينجي نبر لينجي تهجتو في مالي والي لينجي تسال قلتي هجيتي خيستك غرغارم تو لينجي فمتي مالي أسوما تيفتي دراغلو دلي اللي فاتي سنيب لفامي لا واللي بريد رمضان خيسو ومش نسون أما تبوتون وجه دي مقب برسيسني خيال لين كنا توقب نبني واليادة يسون لين كنا توقب أكا نبني وار رمضان خيسو ومش سن دي أكا نبني وان سن فالس أكا وان سن بليس له ترتي إيجاتشو نبرباتشسا أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واطيعوه، فإن طاعته أقوم وأقوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واحذروا أسباب سخط الجبار. بلي الإسلام رمضان يو بهلي وام بؤرة هيتو جرا رمضان بهولا نبال بؤرة نتئرتي تيفتو قبل خدرة ريفتو من القرآن قرآني عمري نوجه جرا عمري نوجه جرا نبو وان دلدي الرهدون من قدوني خينيا في أبوني نقدسان نمني قيتي جوزة قرى قيتي جوزة قرى باتتي جوزة صدوما باتتي قرآن ختم جيتو أني الألد إيه خط قد الإخاد خنين أبو ترتي أرجس كان نبني نور ربي سالاف يوتي كان باتتي قرآن ختموا وكاكو نبني مو هجين ساتي قدتي نتلين فكاتو هجين قرآن قرؤون أوركي نتلين فكاتو بيه هجوم مكسيتو إثيوبيا كي سجر يوجعل أنا نينا جايبا بيه هجين قرآن بنونا بدور أخينا ما نبني يو هي وسمي بيتي سمونا أفر إنا جوزا ما سيقلي إنا جوزا قافا سمي باتي لمتي قرآن ختم ما تقول ربي نمتي فليني يوسن اللي ددبيو ما تقول ما دبابه قيت وصو قرآن وجه ونقر يكن أول نمني داويتي لالو ملي ويبابا قيت قال ما كان يجريدوا داويتي لالني ببني قرآن لال تملي يكن بباني قرآن داويتي تياتو قرآن اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه النبي صلى الله عليه وسلم قرآن قرأ قرآن يقول من قدو تهي قيامة إثنين فاجأ سورة البقرة درة ديمة على إمراني اتئانا النبي صلى الله عليه وسلم من قدو لما ججبدو نبني سورة البقرة من قدو ما إسان أبا نبني على إمران من قدو ما إسان أبا من قدوم هونغون قبل شفاعة هونغون قبل كذا الصيام والقرآن يشفعان يوم القيامة قرآن في صومني قيامة من قدوم مغنتانا ما أبتا النبي صلى الله عليه وسلم قرآني يا رب نما خنا حل كنين هريبا أورتو نقرأ أبو لي يا رب نادي تجاجل صومني يا رب قيان أقبتي إيمونا أولتي يا رب ناديسي فيشفعان النبي صلى الله عليه وسلم جري لما أقول من قدوم ما نقل سندي أرغتني ربي درو نقل صومنا في القرآن من قدوم ما نولاقا مغنتا بربادا مخاجة الربايات الرئيسية شفاعة برباد قرآن اسم شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم صومنا اسم شفاعة قرآن التياركها مرنو نمن بينها برنو ديرت دبرتس مادة هراشي جرا قرآن برندا صومني أمتا دفو أتي قرآن بيني أكا صومني ستين ديبي قرآن برندا نمني نما قرأي سورة طولا يو نما قرأي سورة أبدا نتي مال قرآن جبان ديرتنس تبرتنس دلتي تكا حجي قولي بيتين دير الأوا كجلو لكي فك وقا حجي قولي دلوتا كيسي قرآن بنيك أرو هدو أغرتي حرم خيسك ربي والناس اتهابدو إن شاء الله دلتي انجرى خنالالتي يولي القرآن قليك أرأيه في دي مسجد الحرام كانت أكنك أرعوبات ربي نجيسين دلتي أمتى جهاتماتي فيه قليك عند خينيتي قرآن قرأيه دي بيه حرام خنت أرعو قبل أكا دلوني قرأو خنت قلت قرات ولما يفيدك يعني ولما ختمي قرآن فيه
ربي هذا سنسنهم كسندو قرآن سندبيته حرمت قراتين هجيد أماني هذي قال سومنا برنا ودو قرآن كريم باتيمي أما تدوفو سي قرآن بين سومن كسرة ديبي يلا موري خان يلا موري ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر قرآن لا فان دران أولاف عربني قرآن الرتول فادو عرب جبود خواب بروتي هيكا قرآن الرتي هدمو عرب جبود ختبي عرب ناسي اللي جرمنا نقول فاتح أني أرمينا هدمه وقع على هذا تماسي هدمي ما ستي هدميو أرمنا نقول عرب جبود ختبي ناسي خواب رب الرتي هدمو أبا كبروتي هيكا سي قرآن بيني أكسرة الدين ثوابت توك قرآني هنسوسو رمضان نفونس هنسوسو رمضان نبومس هنسوسو قرآن خلماني توبان رمضان وفاتين دان كيفم توبان أما تبوتو هلا تكا خرادها خنجر النبي صلى الله عليه وسلم ربي هلا سان توبة بنيجان هلا سوني غافة وفمتك قفا توبة وفمتك وان هلال سبنات هلال توبة منا هو توبة دانغان قب إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها ربي هلكو حركة سادرين نمني بويا دوغوري أكا توبتو كيبلودا غنمو harka sadiri namni halkan dilawee bule yoo jiraate akka tawbatu haga aduun gamana ambaatutti jannabiin keenya sallallahu alaihi wasallam tawban ramadaana qofaa miti tawban umrii tee tawban badaan yeroo maati gama rabbii deemite rabbiin keessi qeebal tawba ramadaana qofa keessa goonee ogo ramadaanni be yeroo dilii goonee ogo ramadaanni dhufe yeroo tawbaa godhuun hujii teenya malee hujii rabbii waan hin ta'iniif نبني دليك أدليك أمني استجرامي أمر أدليك يا رب نهارا بكجرو نبني كما ربي توبة ديبوك أبخوني وان رمضان نبو في بو أبو سسوم دعائي خلال ربي رمضان قفان نما هدو رمضان خيسا نما حركة والقبطو أقر جزي أزانتي جزي فريساتي جزي هندو نما خلطاو غاري واني أتي بيخو قبضو حركي أتي أرى والقبض خن رمضان قفان قوت يرو معاتي يا الله جتت ربي ستين مسجد جراتوس على جراتوس هجر جراتوس بكفيت جراتوس يرو معاتي يا الله جت ربي كيسي أبيا سيف كيبانا خدار ربي رمضان هندام قوي قرآني رمضان الرتدان قامي إبادات رمضان الرتدان قامي واعبد ربك حتى يأتيك اليقين دين الرتي سبتو دين الرتي رقون حالا عملا خين يتوقبا أكو رمضان خيس فكان نسن أما اللي فكاتو قبنا مسجيني الرتادي منقب مسجيني الرتادي منقب صلاة الجمال الرتادي منقب أكو ما قاف رمضان ثانيتي قد قوني جمعة إيقو قب نمني ربي سدن ديسي سي أويرو فقوم ببئين خنانو خنجرو خأزانا أقوم سلان نساء مسجدها تكتيز نكجلو ناركي فدال نمني أويرو ببئين أزان اللي يو نجي قافيني أويرو خيا أصد فيت سلان نمي خندر كمان كبو أجتما سلاتا مزيقلي نمني فقوم ببئين خنانو سا مسجدين جيب وعنده مسجده وطهوره جل النبي صلى الله عليه وسلم مسجد هذه سوبرا جرا والتي تعرفته سوبرا جرا نمن مو الله خنا جرو خجمع نفودا دو مسجد ما فعل خسديات هدرا مسجد وجه الدنبين سلان خيشنا مسجد هاتو سما مسجد جرو سومن سبرا ديمه سما مسجد جرو حاسد ديبو هم ځخه لګیته سي مسجد جرو سبرا ديمه بي سما مسجد جرو حاسد ديبو نعمان كنا أولين جروبه خاتمان كنا أولين لين جروبه سومن سبرا ديمه بكما أتي إتسبرا ديمه تسدي بورا والنجابات أدبني خينيا أكما سومنا ناموسني أكما يرو سومنا
قرة خين يقول أكو يروسو منات إجا يقول أكو يروسو منات حركة يقول أكو يروسو منات قلبي يقول أكو يروسو منات شر الراس هو من نجر درانو بشان ود من ملي شر الراس هو من نبي هم تو هند الراس هو من ربي رانو سه الراس هو من فريسي والرحمة الراس هو من يقول يا خد ويا كل ربي دي بكلمة سو من نبي أسيت فرته أجني سومن تابع سومن هما سومن أسيت سومن ته أجني فرتابع أسير ركته أجسي بلتيبه أسير بدران ته أجني ركتابع خران كي يا ربي برتها أنا بلتو فيت خرا الرا لبسيدين إجته إيجي قلبي ته إيجي قامخ إيجي حركة إيجي ظلم رافقادو وفي ركسيدين بلو سيتاتي بول يو الراك كفيته بلي فتمو سومني دبي كباب تنرى مسجد ميسو سومني بكا نبيرا ديمتي أكنو تيجي ملتوتا ناخذ في ولا سنجنا ناخاي سومني وننتي إربو كأجلو تكامو قمنو سومني بكا تنبيرا ديمتي أكنو تيجي نو بكا سنجي مسجد نبيرا ديمني نما مسجد جرو أكنو تيجي سخر بكون دان ناقي ملتوتا اللي ناخذ في ولا سنجنا سومني بكا تسبيرا ديمتي حاسد ديمو أكدت سيئيسي بلا ديمتي حاسد ديمو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.